الحقنة الشرجية التي هي عبارة عن ماء مخلوط ببعض الأدوية يحقن بها المريض عن طريق الدبر حتى تطلق بطنه إذا كانت ممسكة، هل هي تفضل؟ الحقنة الشرجية التي يحتقن بها المرضى ضد الإمساك اختلف فيها أهل العلم، فذهب بعضهم إلى أنها مفطرة بناء على أن كل ما يصل إلى الجوف فهو مفطر، وقال بعضهم إنها ليست مفطرة. وممن قال بذلك شيخ الإسلام ابن تيمية، يقول لأن هذا ليس أكلا ولا شربا ولا بمعنى الأكل والشرب. والذي أرى أن ينظر إلى رأي الأطباء في ذلك، فإذا قالوا إن هذا كالأكل والشرب وجب إلحاقه به وصار مفطرا، وإذا قالوا إنه لا يعطي الجسم ما يعطيه الأكل والشرب فإنه لا يكون مفطرا.